سلام البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي عالم ميار. الفيديو ديال اليوم غادي نكتشفوا فيه طريقة تحضير حلوة البشنيخة، إحدى أنواع المأكولات الرمضانية اللي كتزين مائدة الفطور نتاعنا. مكونات بساط وساهلين، وغادي نعطيكم جميع النصائح باش تنجح معكم حلوة البشنيخة وتبقى لكم شادة في راسها وتجي محمرة. نبداو على بركة الله. غادي نحتاجو كيلو ديال الطحين بالحلوة، جوج خمارات او جوج سكر الفاني من فئة 7.5 غرام. غادي نحتاجو جوج معالق كبار ونص ديال الخل، 250 غرام ديال الزبدة. من الأحسن البنات ديرو زبدة نتاع التوراق، حيت الا خدمتوها بالزبدة العادية يعني الماكلة ديال الطاسة فاش غادي تبداو تخرجوها من الجهة ديال البشنيخة من الجهة سباكيتي غادي توسخ لكم، يعني وحدة تشد في وحدة، حيت ديك الزبدة الاخرى دغيا تتسخن. غادي نحتاج واحد نص معلقة صغيرة ديال القرفة مع شوية ديال الملحة. بالنسبة للقرفة انا درتها غير على حساب النكهة وعلى حساب كتعطيها اللون مدهب. حلوة البشنيخة انا ما كنستعملش فيها يعني القوام بزاف، ما كنستعملش مثلا كاين كيستعمل فيها الزنجلان او النافع، انا كنفضلها تجي هكا خفيفه من الكاغي بالسكر الفاني وبالقرفه باش تجي مختلفه عن الشباكيه، ما يجيوش تقريبا نفس المذاق. نبدا على بركه الله البنات. غادي ناخذ الاناء ديالي، غنخدم هنايا من الاحسن ولا البنات اللي عندهم قطعه يخدموا في القطعه. وغادي نفرق الدقيق نتاعي، بالنسبه للحليب البنات عندي هنايا انا 500 مليلتر يعني نصف لتر. نقدر نحتاجو كامل، نقدر يعني نحتاج قل منه. فاش غادي نجمعها غادي نقول لكم شحال الزبده بالضبط. ما كنستعملش فيها ماء الزهر، ما كتعجبنيش الزبده ديالو فيها كما قلت، حيت ديما كنستعملو في الشباكيه. الحليب يكون يعني بدرجه حراره الغرفه، ما يكونش بارد وما يكونش سخون، يكون عادي. هنا غادي نضيف الزبده، بنات الزبده تكون مقطعه، ونضيف سكر فاني. والسيده الا بغات تنكهها يعني يمكن لها تضيف لها مع جوج معالق كبار ديال النافع يكون منقي ومطحون ومغربل مزيان، ولا جوج معالق الجنجان. غادي نخدم الزبده، خاصها تخدم مزيان تدخل كلها طحين، نرملوها. ومن الاحسن الزبده يعني ما تكونش في الثلاجه، حتى انا كانت في الثلاجه جبدها السيده بواحد ساعتين ولا 3 سوايع باش ما تجيهاش قاصحه في الخدمه. نحاول الزبده تدخل الطحين مزيان. هي الحلوة ضروري ما تكون يعني الآلة ديال صنع الرزيزة، وحتى إلا ما كانش يمكن السيدة يعني تاخد القطعة ديال البيتزا اللي كتكون دائرية وتقطع شرائط، يعني تبدا في المرحلة تقطع شرائط رقاق، واخا ما كتجيش بنفس يعني عبارة مستطيلات، ولكن حتى هي كافية للغرض. هاد الأنواع المعسلات يعني كيجيو زوينين في رمضان، كنوعو السيدة دير يعني شوية شوية كل مرة تقدم نوع. بالنسبة للبنات اللي بغاو يديرو غير نصف المقادير، انا نعطيكم كمية. غنحتاجو نص كيلو نتاع الدقيق، نحتاجو 125 غرام ديال الزبدة، معلقة ونص نتاع الخل، وشوية د الملحة، وغير راس المعلقة نتاع القرفة، وسكر فاني وحدة. بالنسبة للحليب تقريبا واحد 250 مليلتر ديال الحليب. هنا البنات من بعد ما خدمت الزبدة مزيان مع الطحين غادي نضيف الخل، نضيف الملحة والقرفة،
وغادي نجمعها بالحليب. هي البنات خصها تجي شويه ما تجيش يعني مرخوفه، تجي قاصحه شويه، ونخدمها حتى ترطب شويه كما ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش رطبه، يعني تكون متماسكه شاده راسها، حيت راه نبقاو نطلقوها وندوزوها غادي يعني نرشوها شويه الطحين يعني باش ما تبداش تقصح لنا، تكون بين وبين. هي خصنا نخدموها مزيان البنات باش تدخل فيها الزبده تقريبا انا في 20 دقيقه وانا معاها تدخل فيها الزبده مزيان. ومن اول ما نحاولوش نجربها كما تكون متماسكه شاده في راسها. لو الحليب سيده ضيفوه بالتدريج. هذه هي العجينه ديال البنات. من بعد ما جمعتها ودلكتها مده واحد 10 دقائق حتى دخلت فيها الزبده مزيان وندمجات، راه كتكون هكا يعني ما قاصحاش وما رطباش وما تكونش تلصق. بالنسبه للحليب درت لي انا نصف لتر كامل، شريت منه واحد 2 معالق كبار حتى 3، يعني كيبقى على حسب الطحين ديالكم واش كيشرب ولا ما كيشربش، ولكن غالبا ما غادي تهز يعني نسيترو قل 2 معالق ولا زايد 2 معالق، هادشي تقريبا اللي تتهز. دابا غادي نديرها البنات في بلاصتيكه سميكه ونخليها ترتاح لمده 4 ساعات وعاد نبدا نشكلها. هذه هي العجينه ديال البنات، وهادو هما الحصص من بعد ما قطعتها ودرتهم في ميكا يبقاو هكا. غادي نحتاجو زلافه ولا كرسي نديرو فيه الطحين حتى جا المدلك. هذه هي الاله البنات. بزاف البنات كيرتكبوا واحد الغلط ملي كيساليو الخدمه ديالها كيغسلوها، لا يعني غير زيت نمسحها فقط، حيت لا تصلات راه كيبقى فيها الماء وخات حتى ما تمسحي فيها كيبقى فيها الماء لداخل، داكشي علاش كتصدى وما كتبقاش تخرج لكم العجينه مع الوقت، تبقى تخرجها مقطعه. لذلك انا فاش كنسالي كندير شويه ديال الخل ولا شويه ديال الزيت شي زويف وتندوز عليها حتى نمسحها. بالنسبه للطريقه البنات غادي نبقى ناخذ كل جزء نرش سطح العمل طحين ونلقى شويه بالمدلك، يعني نطلق 4 5 الاجزاء باش ما نبقاش نغمق شويه واحد الحصه مزيان. ورشوها البنات بالطحين ولا اللي بغات دير نشا. هكا نرشها بالطحين وندوز نطلق حصه اخرى. العجينه كتكون فيها الزبده كتكون رطبه يا البنات. هاد الناس من بعد ما فقت العجينه ديالي على حساب البنات اللي عندهم نفس الاله في الرقم 6 ولا اختها في الرقم 4 غادي نرشها طحين. وكما قلت لكم البنات العجينه خصها تكون قاصحه ونخليوها ترتاح شويه، تكون قاصحه العجينه باش ما تعجن لكمش، يعني باش تخلطوا الخيوط فين كتبغوا تلقاوها بالاله. ومن الاحسن ترشوها مزيان بالطحين قبل ما تحطوها في الاله. هنا غادي نحطها في الجهه نتاع السباكيتي، شفتوا خصها تربط هكايا مفرقه العجينه. غادي نحط العجينه ديالي هكا. من الاحسن يكون معكم شي حد اللي يعاونكم، حتى الا ما كانش ماشي مشكل خدموا غير راسكم بحال الطريقه. الا كل ما كانت العجينه قاصحه كل ما كتسهل علينا الخدمه. ما كتشوفوها الخليطه ديالنا غادي نحطهم بهذا الشكل. وهذا البنات ما يضيعوش، يعني نحاولوا حتى هما نحلهم ونضيفهم يعني بجنب الاخرين ولا دقيقه نحيدوها.
وهاد الخيوطه البنات ما نديرهمش حنا غليظه، يعني الشنيخه ديالنا ما تجيش غليظه كاع بداك الحجم، ما نقصش شويه الخيوطه. هنا البنات كنخدم معكم رولو واحد اخر، يعني حاولوا تخدموا يعني ما تلقوش غير حاجه بحاجه، نخدموا جوج وثلاثه عاد تشكلوهم هكا كما قلت لكم. ضروري من الطحين باش تسهل عليكم العمليه. بالنسبه لطريقه تشكيل البنات نحاولوا نقادوا الخيوطه. انا ما كتعجبنيش كما قلت لكم تكون غليظه بزاف، يعني هكا نبقى نقرصها. يعني الكبر كيبقى حسب الرغبه. يعني واخا الخيوط يتقطعوا نحاول نلصقهم ونشكل بهم حبات جداد، ما نضيعش العجينه، حيت العجينه ما خصهاش تخدم اكثر من جوج ولا ثلاثه المرات. نحاول نقص هكا الزايد كما كتشوفوا البنات. ناخذ الموس ونحاول نقطع جنيبات هكا، وحتى مثلا هذه انا قطعتها كبيره يعني ما متوازيش مع الاخرين، نحاول نجبدها باش نقرص نحيد ديك الزياده. هو الشكل ديالهم. يعني عمليه جد سهله، يعني عمليه اسهل من الشباكيه. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش يطويو في الشباكيه ولا كتجيهم صعيبه، هاد الحلوه كتجي خفيفه. مثلا هما هادو مقطعين، نحاول يعني نجبدهم هكا نلصقهم، سينو كنقصر بزاف يعني نحيد هكا ونعاود نشكلها، يعني ما تيوقع حتى شي حاجه. العجينه تكون رطبه كتشكل معنا بكل سهوله. كما قلت لكم البنات العجينه من الاحسن باش تكونوا خدامين بها خليوها في الثلاجه، بقاو جبدوا غير الكره اللي غادي تستعملوا وردوا الباقي، ما تستهلكوهاش كامله. الا بقات كامله برا غادي. هذه هي المشنيخه ديالي البنات من بعد ما خليتها انا ليله كامله حتى نشفات مزيان، ما تيبقى لها والو. خصنا باش نزوها هكا يعني تكون واقفه جامعه راسها، ماشي تكون عجينه باش ما تعوجلناش الشكل ديالها باش نجيو نديروها في العافيه. هنا البنات راه تكون البوطه مهيله، يعني تدخل الزيت شويه ونرميوها ونقصوا عليها باش ما تخطفناش وتطيب كامله حتى دوك الريوس ما يبقاولناش خضر، تبقى العجينه خضره تما باش ما تخطفش. خصنا نقصوا لها العافيه ملي نبداو نطيبوها، يعني نرميوها ونشعلوا العافيه نقصوا البوطه. هنا البنات ها هي كما كتحمر، كنبقى مقابله باش نشوفها تحمرات يعني من التحت، كنولي نقلبها وهي خصها تجي محمره وداك اللون ديالها يجي مذهب. هنا من بعد ما نديرها في العسل كما العاده، العسل نضيفلو معلقه كبيره د الكليكوز، كنخليوها مزيان في العسل تشرب لنا العسل مزيان حتى كنبغيو نحيدو القليه الاخرى. ومن الاحسن ندير واحد البابي ونحطوها تنشف واحد 5 دقائق، عاد نطفيوها في العسل باش العسل ديالنا ما تهزش الزيت، حيت الشنيخه كتهز الزيت، يعني خصها تقدر تنشف من الزيت باش يشد لنا فيها العسل. ها هي البنات خصها هي تجي هكا محمره، كيجي الشكل ديالها يعني زوين هكا. البنات اللي بغات ترشها بكاوكاو ولا ترشها بالزنجلان حسب الرغبه، انا كنخليها هكا حتى كنبغي نقدمها عاد كنرش عليها شويه كاوكاو مهرمش ولا شويه الزنجلان. يعني هي باش تصدق معكم الشنيخه من الاحسن كما قلت لكم خليوها تنشف مزيان على خاطرها، ما تزربوهاش. يعني السيده لو وجدتها الصباح تقليها حتى الليل، ولا وجدتها يعني حتى العشيه تخليها حتى الصباح وتقليها. تبارك كيجيو الخليطه ديالها مفرزين.
انا البنات غنكمل القليه انا تاع السال ديال الكميه اللي بقات لي ونرجع معكم. هادي هي البشنيخه ديالي البنات من بعد ما قليتها وعسلتها وخليتها استقطرات من العسل وزينتها بالجنجان كما كتشوفوا. العسل باش كنديروا له الجليكوز يعني واخا هي كتقطر من العسل كيبقاش هاد العسل وفيها واحد النوع يعني خاصه. زينتها انا بالجنجان، يمكن لكم تزينوها بكاوكاو، انا ما كنزيناش كامله، زينتي هذا باش نوريكم كي درت في النهايه كما قلت لكم. حتى كنبغي نقدمها بالضيوف ديالي عاد كنزينها بالزنجان ولا الكاوكاو مهرمش ولا اللوز ايفيلي راه كيشد فيها حيت كيكون العسل يعني قابض. اي حاجه زينتوها بها راه كتبقى لاصقه فيها. دا هو الشكل ديالها كتجي البنات هانتوما يعني كتجي هشيشه ما تجيش قاصحه ولكن في نفس الوقت مقرمله مقرمشه. نصيحه البنات ملي تكونوا تقليوها ما تحركوهاش، ملي ترميوها في الزيت خليوها حتى تشوفوها بدات كتحمر عاد قلبوها على الجهه الاخرى، ومن الاحسن تكون زيت من الفوق ومن تحت باش طيب لكم في خطره واحده. نتمنى البنات الوصفه اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، ما تنساوش ديروا جيم وبارطاج لا فيديو تابوناو في لاشين الا كنتو باقي جدادات. استودعكم الله ونتلاقاو في حصه جديده في فيديو جديد على نفس القناه.